اهلا، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم. واخيرا وليت اختي كنصور لكم في صالوني. المهم انا نضرب لكم نتوما دوره اللي باقي ما شافوش. ça va؟ كاش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في فيديو جديد معايا في ma chaîne YouTube كنزه بيلا. كبيدات، انا غدا مسافره، ما غنقولش لكم فين، غير تبعوا la vidéo. دابا اشنو غندير؟ غنجمع حوايجي وغنحط لكم vlog ديال شنو غنجمع، شنو غندير وشنو كلشي، وهانتوما معايا. اول حاجة شنو درت؟ هي جمعت الدار، يعني باش نتوما المهم تستافدوا مني شويه. donc جمعت الدار، غسلت كل شيء باش نمشي نخلي الدار نقيه، نرجع نلقاها نقيه. donc ضروري الضربة تجي فيفا وصافي. donc كلشي درتو، غندور لكم شوفوا اول حاجة ونديكم نشوفوا شنو غادي نجمعوا. صافي الزينات. voilà الكبيدات، هنايا ها salle à manger كنت خديجة مصورتهاش ليكم. انا اختي غشيتكم، كنحط في انستغرام بزاف، ولكن ها نتوما انا نصور لكم. voilà salle à manger ديالي هي هذه، باش هنا في رمضان ان شاء الله نبقى ندير لكم الشهيوات ونحط لكم وتفرجوا. voilà صالوني، نتمنى يكون عجبكم. ها نتوما شوفوه كيفاش داير، les détails، la décoration. هذا صوبتو عند ليلى ديكور، كاينه في قولوا نتوما كاينه في البرنوصي. راه كندخلوا الانستغرام عندي ولا غنخلي لكم انستغرام ديالها هنايا، دخلوا عندها وراه هي تبارك الله كتصاوبوا. انا جبتو معايا حتى لبلجيكا حيت لحقاش هنا ما كاينينش الفوطويات بحال هكا. دابا انا بغيت من هنا الراس حتى الراس ياكم. راه هادي راه ما جابها الصراحه، انا ما كرهتوش حتى لهنا، ولكن ماشي مشكل. انا جبتو من راس الراس. هنا في بلجيكا ولا في اوروبا en général ما كاينش بحال هكا فوطويات، زعما كتاخدي داكشي مسرح، لا كاين مفرق، فهمتوا؟ وطوابل. donc انا درت هذاك الشيء اللي شهوتي فيه وصافي، نتمنى يعجبكم. صافي، هنا الطويبلات، درت هاد الطابله، هادي راه رخام، هادي تقريبا بحال هادي باش جاو مناسقين. صافي، هنايا هادي غادي نحيدها ان شاء الله، غادي ندير l'habillage هنايا وغادي ندير التلفازه وسط الحيط. donc غير نجي ان شاء الله من السفر وغنبالي بهاد الحيط، غادي يبان واحد الديكور اخر وغادي يعطي الحيط. اولا غنحيد هاد الطابلو، غادي ندير دوك الطابلات اللي كيكون فيهم العافيه، عرفتيهم؟ دوك الطابلات اللي كيكونوا زوينين. donc هداك الشيء اصلا حاطه فيها دوك الشمال قشاوش وداك الشيء وصافي. donc هذا هو اللي غيتبدل. والتريا ان شاء الله ها هي الكبدات، خصها غير تركب، غادي نركبها. ها نتوما غتجي تما ونحيد هذيك و voilà هكا صالوني على هذا الشكل الجميل. ها المراية هادي راه مطاقي لكم في انستغرام مولاها. صافي الزينة ديالي، يلا نوريكم الكوزينه. جيت تشوفوا معايا هاد الكرتونه، راه غادي نلوحها الكبيدات. عرفتي فيا الموت الجوع وما قدنيش الوقت نطيب. صلاح قال لي انا جايب الماكلة معايا، mais انا اصلا هزت فكرتو ديال صلاح نديه ليه معايا. الكوزينة déjà جمعتها، كلشي جمعتو، باقي هاد الماعن غادي نخويهم، كنبغي نخلي الشبكة خاويه. voilà الطارو غسلتو قبيلة وفركتو خويتو. الثلاجة حتى هي خويتها، خليت غير عادي داكشي اللي كيبقى، confiture، fromage، داكشي اللي ما كيخسرش. صافي كلشي خويتو، الفران مسحتو، donc خليت الدنيا نقية، جففت، ضربتها بالجفيفه. هذه كرتونة غادي تلاح للزبل حاشاكم. وهادو غادي نصاوب معاكم ساندويشات اللي غادي ندي معايا هكا ناكلوهم في الصباح، عندنا غدا ال vol ان شاء الله في الصباح. وصافي صالوني هو هذا على هذا الشكل الجميل. صافي الكبيدات ديالي، دابا غادي نمشي نجمع معاكم الدنيا هانتوما معايا. صافي نتفدو حتى نجيو ناكلو، هانتوما معايا. هاد الحمام حتى هو جمعتو، هنايا مصبنا دوك الجفافي، هنايا حكيتو خليت الدنيا نقية. هادو صبنتهم، يلاه جبدتهم، صبنت الحوايج كنت نشراهم، تفكرتهم خصني نمشي نحيدهم باش نطويهم. et voilà صافي نجي هنا نجمع les produits اللي غنحتاج غنديهم معايا وصافي. ويلا معايا دابا البيت. هاد البلايصه راه جمعتها، نقيتها، جمعت الدنيا، حطيت ديك ال tapis هنايا، جمعت هاد السدادر قديتهم، حطيت تما سميتو. و voilà الزريبيه ها هي ديالو حتى هي، حتى تنكمل هاد البيت غادي ندير فيه تما ايه قرانية وغادي ندير التلفازه هنايا باش نبقى نتفرج. صلاح راه شاد ليا داك الصالون، مقهرني بالكرة. وصافي هادشي اللي كاين. donc داري نتمنى تكون كتعجبكم. صافي انا كنحاول ن partager معاكم كلشي الزينات ديالي. اجيو معايا البيت، ها بيتي، ها نتوما هاد الدنيا جمعتها، حطيت les produits. قولي لي الطابلو حقا كي جاكم؟ نتوما يلا غتشوفوا. درت هاد الطابلو هنايا على هاد الشكل الجميل، جمعت لي هذاك الشيء ديالي، بزطام ديالي الجميل. المهم نحاول نهز كاع داكشي اللي غادي نحتاج. المهم هاد la valise عندي 20 كيلو في 16 كيلو، donc في 10 كيلو تا انا 16 كيلو، 20 كيلو هي اللي عندي غادي نهز فيها. ما عرفتش، والله ما عرفتش اصلا هذيك البلاصة غنمشي غنهز الحوايج، ضروري غنشري شي حاجه. اصلا فين مشيت انا ضروري الحوايج. انا هنا واش كندير الحوايج؟ نخرج نشري. فين ما مشيت انا مضروبة على الحوايج. المهم انا هنايا غندي معايا les produits اللي كنستعمل المهمين، انا نقادهم ونصور لكم la valise ديالي. المهم الدنيا جمعتها باش نخلي داركم كون نقية. صافي الزينات، يلا اختي تبعوا معايا la vidéo، واللي جبتها غنصورها لكم. تدخت. المهم ها la valise جمعتها déjà، جمعت les trousses، les produits ديالي، كلشي. هذا هزيت بانطوفه، هزيت les trousses هذوك عامرين بشغالي اللي كنحتاج. وقيلا غادي نمشي لابسه هاد اللبسه، mais حرت واش نلبس مع هاد ال manteau البيض ولا جاكيطه jean. manteau بيض طويل مع هاد ال survêt، شنو نلبس الفوق؟ واش جاكيطه جين ولا هذا؟ غالبا غنلبس وقيلا الجاكيطه ديال الجين، غالبا غالبا غالبا. صافي وهزيت هنايا واحد البوليرو طويل زوين في ال noir، collant noir و tricot noir. la plupart كنبغي نلبس les collants noirs. صافي هزيت قبيه واحدة اخرى بطويله، هذيك زوينة كنلبسها مع سميتو. صافي واحد سبادغي، وهزيت السبرديله ديالي، هذه هي اللي New Balance نمشي لابساها. والله يا البنات تضغط، حرت يا اختي، حرت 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 انا وهاد الماريو، اننا حرنا، حرت حرت، ما عرفتش شنو غندير انا، ما عرفت. شوفوا البيجامه ناري، انا كلشي عندي مرون، راه ميمكنش. المهم قبلوا عليا وصافي، ايه قبلوا عليا، ما عرفتش. المهم انا نشوف شنو غندير وغنقول لكم. درت كما قلت لكم مع شقيت، والله ما قدرت نسالي باش نطيب. ها صلاح، شوفوا الغدا اللي جاب لينا، ماشي غدا، دار عشاء. المهم نحطو ونصور لكم شنو خديت، شنو خدا ليا، ماشي شنو خديت. هادشي وصل لاوي، ولكن اختي الجوع وما يدير. شوفوا voilà هذا الساندويتش اللي جاب ليا، نفس الساندويشات، كوكا كولا. شنو هذا؟ غيكونوا لينا بطاطا. Bon appétit. اجي صراحة نصوروا لكم، كيهضر في التليفون. العشاء علاش ما بغيتيش تاكل؟ شبعان. كليتي في الزنقه؟ لا والله ما كليتش. بعدا سلم على الناس توحشوك. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ توحشناكم. حتى انت غتجمع la valise ديالك معاهم؟ اه. شنو غير صراحة قال لي غنمشي طويل انا. اصلا ما عارفش فين غادي، دايرة لي surprise، ما عارفش فين غادي. داير لك دابا surprise. بغاش تبين لي دابا فين غادي. ما عرفتكش. ما فهمتك. لا صدمتيني في هاد اللحظه. دابا فين فراسك كتشبه هذاك اللي في التصويره، يا حليلي. هذا هو انت؟ واش هذا هو انت؟ دابا شنو غدير؟ دابا نمشي نجمع معاك la valise ديالك ونقادو les valises. انا خديت لك ال passeport ديالك، خديت ال passeport ديالي، وغادي تتبعني فين ما مشيت، غنديك معايا. ياك؟ المغرب. وما سوقكش ديك الساعه، مهم مفاجاه. ورينا البي، ورينا البي. ما غنوريش لك البي، عندي في التليفون. انا براسي ما عنديش البي، والله ما عندي، عندي في التليفون. قول. اه. ما يمكنش هاد الساندويتش حابني، منين جبتيه؟ اوندرليك، هاد بلاصة في اوندرليك. اه برافو لك، انت عندك مع هاد اللعيبات. انا قص. كنموت انا من الدار باش نتفاهم. انت باش شنو تضارب معايا؟ كنموت انا ما شنو دابا راك تحشي ليا في الهضرة باش تفهموا؟ لا والله الا انت عارفه هادشي. عارفه، ولكن انت عارفني انا عيت اليوم. لا الله يسلم، جريتي جريتي وجريت. عيت وتهديت. الصالون جاي، يا سلام. وريتو ليهم. جا زوين. ايوا هي اللي علقتي لي ديك التريه هنا. لا، بدلت لي انا من الدار، ما غيجيش بالتريه انا جبت. قال لي ديك التريه سيري لوحيها. لا، ما الصالون جا هكا احسن من التريه. سولي الناس غيقولوا لك نفس الهضره. نقول لي واش نخلي هادي ولا ندير التريه؟ رايو اللي بغيتو قولوا لي نديرو وغتقرا les commentaires. يلا اختي بقاو معنا، نجمعوا les valises وهانتوما معانا.